اهلا وسهلا ومرحبا. صح جبنا لكم هذه، شنو هذه؟ فيرينو. قولوا لقى فيرينو. فيرينو وين راك يا شيخ؟ بوسعاده، ناس بوسعاده ربي يحفظكم ان شاء الله. افتح ال capot، افتح ال capot. النظافة كيما راني نشوف فيها تقول شوي شوي، ماهيش مهلوكه، ماهيش. الميكانيك واش راه يقول؟ خليك نقص في الزيت. نقص في الزيت. ايه مليح، نقص في الزيت واش عليه. الموتور ثاني تاع فيها تراب مليون تلقى. عبد الرزاق قاري قاري حبيبي قاري. قاري دقيقة برك، الله يفتح عليك. فيرينو، افتح تشوف القصعه. هذه تاع واحد خدام يخدم بها بياض، يخدم بها. ورا الرزين. ايه مليح الله يبارك. يا شيخ اعطيني numéro ك، اعطيني numéro ك وراك. 06 68 عندك ثم 68. بعد عيط السيد طول عليها. هاي خلاص دبروا صاعد الاخضر. هي مريق وراك يا شيخ. ها جيبها لون هو اللي نروحوا عليها، جيبها هنا. هي هذه فيرينو تاع ناس بوسعاده، ربي يحفظكم يا ناس بوسعاده، ناس طيبين. خلاص راك عطيته الاخضر صاير. اي ربي يحفظكم. سووا شحال يا شيخ؟ الاخضر شحال هذه؟ هذه 18. هاي ربي يسهل ان شاء الله. السلام عليكم.